بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا ذا العزة والسلطان يا ذا العزة والسلطان. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم هو الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان سبحان الحنان المنان. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الحي القيوم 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 هو الحي القيوم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الغني الرحمن سبحان الغني الرحمن. لا حول ولا قوة إلا بالله. هو الملك القدوس والملك القدوس والملك القدوس. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي سبحان الشافي الكافي. لا حول ولا قوة إلا بالله. اغفر لي يا خير الغافرين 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 اغفر لي يا خير الغافرين.
لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الوكيل الكفيل. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مغني البائس الفقير. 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 لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان القاضي الحاجات. سبحان القاضي الحاجات. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. يا رازق الطفل الصغير. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم أنت السلام ومنك السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. الله الله ربي الرحمن الرحيم. الله الله ربي الرحمن الرحيم. يا حل المشكلات. يا حل المشكلات. يا حل المشكلات. يا حل المشكلات. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. بسم الله حسبي الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله والله أكبر.
لا إله إلا الله والله أكبر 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 ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان الله الحي القيوم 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 ما شاء الله لا قوة إلا بالله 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 أستغفر الله من كل ذنب أستغفر الله من كل ذنب أستغفر الله من كل ذنب لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم لا إله إلا الله العليم الحليم
لا إله إلا الله رب العرش العظيم. اللهم اغفر لي واهدني وارزقني وعافني. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا ذا الملك والملكوت، يا ذا الملك والملكوت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت، يا ذا العزة والجبروت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب، يا مسبب الأسباب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب، يا مفتح الأبواب. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا قاضي الحاجات، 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 يا قاضي الحاجات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير، أنت الغني وأنا الفقير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت الرحمن وأنا المرحوم، أنت الرحمن وأنا المرحوم، أنت الرحمن وأنا المرحوم، أنت الرحمن وأنا المرحوم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أنت الرازق وأنا المرزوق، أنت الرازق وأنا
المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق أنت الرازق وأنا المرزوق رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أنت المالك وأنا المملوك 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 اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا